الضحية تاعنا في alerte في l'hôtel راح يحبس قلبه اليوم. صفوان وجماعته راح يديروا فيه حالة، نخلوه يريزيرفي، وفي la chambre راح تولي حكاية واحدة أخرى. لا لا بيا، لا لا بيا، واش راك دير هنا؟ وقال لي روح ل chambre 404. واش راك دير هنا؟ ولا الله ولا الله ولا الله خويا، وقال لي سي ولا الله ولا الله، سراق انت داخل ال chambre تاعي. ولا الله ولا الله، نعيط la réception. ولا الله ولا الله ولا الله صاحبي، ولا الله ولا الله، دوك نعيط لهم تليفون. ولا ولا الله ولا الله ولا الله ولا الله. واش ديت؟ مدوا لي يدي كيف ما اش عيط؟ قلت لك واش ديت؟ كيفاه واش ديت؟ درك كنت دخلت اخويا، كيفاه واش سرقت؟ عيط لها. خويا سراق، ما عنديش خويا سراق، ما عنديش خويا سراق. عيط لل sécurité. ما عنديش خويا سراق. كيف ما؟ ما عنديش خويا سراق. واش ديت؟ ما ديت والو مهبوله. عيط لل sécurité وغلطي فيا، غلطي فيا. ما سراق انت؟ خويا راني جاي نخدم انا، عطاوني يدي قالوا لي روح لل chambre 404. السرقة ما يخدمها. كيف ما؟ دايرها خدمة كيما انت دايرها خدمة. ما سرقتش خويا انا، الحمد لله. اني دخلت قال لي روح ل 404 حنحكي مع السيد. واش دخلت لقيتها ظلمه هنا. واش دير ال chambre؟ وقال لي السيد روح لل chambre 404 عيط ال sécurité يا خويا. مشاهدينا الكرام، مرحبا بكم، على سلامتكم، صحة فطوركم، تقبل الله صيامكم، تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال. donc وكما عودناكم في كل حلقة من برنامج الكاميرا الخفية alerte في l'hôtel، أنه دائما نجيب لكم زبون، شخص عادي، مجرد مواطن عادي، يجي يريزيرفي ولا يكون عنده موعد عمل ولا يكون عنده entretien ولا l'hôtel باش يعني يفيزيتي la chambre et tout، et ben يلقى روحو victime في la caméra cachée. كيما ضحيتنا تاع نهار اليوم، c'est un jeune citoyen، c'est un jeune algérien يسكن في عنابه، جا مسكين يحط ال CV تاعو. et ben كي يجي يحط ال CV تاعو، حنا نقولوا له من هذا المنبر ان شاء الله يعيطوا له يعني الطاقم تاع الفندق باش يخدموه. جا باش يحوس على عمل، قلنا له بلي كان entretien الفوقا في ال quatrième étage، واللي راهو شايد l'entretien responsable تاع les agents d'accueil راهو متواجد في الغرفة 404 ندير لكم entretien. et ben هذا الشخص او هذا الشاب مسكين راح للغرفة باش يشوف هذا ال responsable تاع les agents d'accueil باش يدير معاه l'entretien تاعو. نلقى روحو سراق، نلقى روحو في غرفة فيها مواطن، فيها زبون تاع الفندق. هذا كل هذا مجرد مقلب، مجرد كاميرا خفيه. وتحت انا سيت قصرت معاه، قلت له est-ce que راك en bonne santé، est-ce que مريض ماشي مريض؟ قال لي الحمد لله ما بيا والو، قال لي راني حابب نخدم. قلت له ان شاء الله يخدموك من هذا المنبر à travers cette caméra cachée، à travers يعني cet épisode ان شاء الله يعيطوا لك تخدم، parce que تبان وليد فاميليا، تبان انسان طيب. لا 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 ما تهمش، دوك يشوف منا يشوف في فيك بالكش ما صراحة. انت تقول لي نهبطوا، انت تقول لي نهبطوا داخل chambre تقول لي هبطوا. خويا عطاوني يدي. ما عنديش خويا سراق. لا دوك يجيو يفيريفيها وقت تظهر غلط الحاجة، انت دوك تحكي مع ال sécurité. اسمع، قال لي روح سراق هنا في قال لي روح ال 404 وانا سراق هادي. ما تعيطش، انت ما تهضرش معايا كيما تعيط. سراق سراق سراق، انت باين سراق déjà. سراق سراق عجبك سراق، ما تعرفش تهضر. سراق انت ما تعرفش تهضر. سراق واش راك داير داخل ال chambre؟ قال لي روح ال chambre. زكي قال لي خويا انا انت ما قلتش، هو قالوا لك، قالوا لي روح لل chambre 404، ال numéro تاعها 404 هادي. انت دوكا داخل هنا واش من ال chambre ديالك؟ قال لي روح، قال لي روح لل chambre 404. راك ça va في راسك لاباس؟ تالي ça va في راسك. اوه انت داخل ال chambre تقول لي ça va. قلت لي جيو اخويا وتبان. ما عنديش خويا سراق. ظالمني. ما عنديش خويا سراق، ما تفهمش. كيفاه ما عندكش خوك سراق؟ ما تقول لي خويا، انا ما عنديش خويا سراق، انت سراق. كنت تظلم فيا، وش فعليه الوجه هذا؟ واش شفع لي زعما؟ وشنو زعما وشنو؟ زعما وشنو شفع لي؟ دوك يجيو sécurité وتباع. خلاص ماشي مشكل. c'est bon مش فعليه. مش فعليك، مش فعليك، ماشي مشكل. انت سراق تدي حقك، كي انت كي n'importe سراق، طلقش راحك. وشني سراق؟ واش راك دير داخل chambre تي؟ خويا راك ما تفهمش. ما عنديش خويا سراق، انت تفهمش شنو نهضر؟ نحكي معاك خاصهم تهضر. ما تحكيش معايا، ما تكونش كاع خويا سراق. ما عنديش خويا سراق. انت سراق، انا ما عنديش خويا سراق. خلاص هذا. يا ولدي او دخلت ال chambre تاع سلطات. ما عنديش خويا سراق، ما تفهمش انت. مش نحب نحن هنا في l'hôtel برك. عيط لل sécurité. انا حضرات انا. ما فيها سراق ادروندير، شو حاب يعرف. قلت لي روح لل chambre 404 مخي. قلت لي روح لل chambre 404. هذيك هضرتي انا. مريح. انا وغلط فيا السيد هاك vérifier كلش. ها قلت لي مخي روح لل chambre 404، قال لي دوك يجيو يفيريفيوك كاك سراق. سراق. قايد قلت لي مخي لل chambre 404 روح. مش شوف ال chef، vérifie est-ce que راهي مسكاني الكارطه هذه، vérifie. انا واش راه؟ احكي لي خونا، احكي لي واش كاين. دخلت هنا قلت لي chambre، لقيت الدنيا ظلمه، جا شعل الضوء قال لي سراق سراق، اجبد وشديتي، اروح من هنا اجبد وشديتي ياك سراق. إيه، وش أنت؟ قلت له اخويا، قالوا لي ال chambre تاعك تاع من؟ اه ال chambre تاعك تاعو؟ تاع من chambre؟ مش هدي ال chambre. تاعو. تاعو ال chambre. اسمع، عنده الحق. عنده الحق. ايوا. ضل حي ضل حي ضل حي ضل حي ضل حي. ارفد رجلك، ارفد رجلك، ارفد رجلك، ريح هكذاك. واش راه؟ احكي لي، ارفد رجلك واحكي لي، ارفد رجلك واحكي لي، ارفد رجلك واحكي لي. اخويا كنت ظالميني، جايبه فرقة تاع خدمة تصرى لي كيما هكا. حلت ثلاثة بيبان. تما مسكانيه، مسكانيه هذه. جبتيها لي انت. مزوره، انا بديتها لك، l'agent d'accueil مديها لك. مدها لي l'agent d'accueil. بالك خدمها مع déjà هو، انا حكمناها لتحت. هذاك l'agent اللي بديك الكارطه تبعناه في الكاميرا، لقيناه بلي هو اللي راه يمد les gens les cartes المزورين. رانا حكمناه دوكا ديناه. خويا قال لي هاي carte، انت قلت لي روح لل chambre 404. ال chef، apparemment هذاك le jeune اللي طلع للغرفة راهو complice مع l'agent d'accueil، تما ندير لهم transfert في زوج. وانا خويا ظالمني، قلت لي روح لل chambre 404. انا مهبول. اي والله ظلمتوني قسما بالله، جاي فرق تاع خدمة ما عندي حتى علاقة، هو التليفون فرقتوه ولا ديروا والله ظلمتوه. كنت نخدم في شيراتون، كنت نخدم في شيراتون. خليه. واش كنت تخدم هنا؟ كنت serveur نخدم extra في شيراتون. علاش حبست؟ حبست ما ساعدتنيش الوقت، نخدم 12 ساعة وانا étudiant نقرا في la fac، ما ساعدتنيش. واش تقرا في la fac؟ نقرا informatique، informaticien. تسمى justement لا بايع يفتح البيب. informaticien لا بايع يفتح البيب. تما انت اللي راك تبيراطي لهم les points. ظلمتوني وعلاه؟ اسكت خونا، هاي تبع في l'enquête. والله ظلمتوني. عيط دحمان خمسة، عيط. قلت لي روح ل 404 اخويا، chambre 404 وعلاه كيفك؟ كيفاش راك تفتح البيبان؟ فاهمني. اي والله درتها، قلت لي ديرها كيما وادخل في ال chambre 404. ريحنا ريحنا. قال لي هضرتي مخي. ريحنا ريح ريح ريح. يا ربي يا حمر باطل. يبات في les jours اليوم ال chef، ال chef اليوم يبات في les jours مع هذاك ال complice اللي مدلو الكارطه. اي والله هو. تعرفوا عليك ولا ما تعرفوش؟ والله ما نعرفه، اقسم بالله. جيب لي المصحف نحلف عليه وراس الوالدة. تفاجئت، قلت لي اعطاني سيد، قلت لي روح لل chambre 404. ربي يخلي لك الوالدة ان شاء الله، ربي يخليها لك، قول امين. امين. انت الكبير تاع الدار؟ انا هو الكبير تاع الدار. وراك قايم بالدار شوية؟ انا جيت باه نخدم، والله جيت باه نخدم ولا نعاون الدار، وعلاه تظلمت زي هكا. عندك باباك؟ عندي بابايا. ربي يحفظه لك. عندك يماك؟ عندي. ربي يحفظها لك. انت الكبير؟ انا هو الكبير. شحال عندك خاوتك؟ عندي زوج اقل مني. واش يديروا؟ يقراو. واش يقراو؟ واحد يقرا في ال CEM والاخر في ال lycée. انت تقرا في la fac وتخدم؟ نقرا في la fac ونخدم. علاش تسرق؟ علاش تسرق قلت لك؟ وعلاه ظلمتوني وعلاه؟ علاش تقرا informatique باش تزور الكارطات؟ والله ما درتها اقسم بالله يا شاف والله. ماني صاحب الشاف، دير له التحقيق، بعثوه بات في les jours، نديروا له التحقيق، دير له transfert، طلعوا في الفيتو. واش من قلت لي مخي روح لل chambre 404. ايه بصح انا ما على باليش باللي هذاك راه مزور الحالة من تحت، ما نعرفوش حتى تبعت الكاميرا لقيتو باللي هو اللي مد لكم les cartes المزورين. هذاك ال jeune اللي راه يخدم في l'agent d'accueil، هذاك اللي في l'accueil. ما باليش، قال لي روح لل chambre 4. شفتو جا هضر معاك هكذا وحدك راسك وراسه من هنا. شفتو بصح ما عرفتش واش قال لك. اقسم بالله ما هضر لي حاجة، كان كاينه لقطة باه تسمع vérifier، والله ما هضرت حاجة واني مظلوم، اقسم بالله ظلمتيني يا شاف. jamais صرات لي كيما كنبات في les jours ولا حكاية، اقسم بالله. اليوم تبات، اليوم تبات، انت ثاني راك في التحقيق. نديك معاه. vérifie ما خصك، vérifie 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 ما خصك، ما تكثرش معايا الهضرة بزاف. vérifie ما خصك، vérifie. 2000 تليفون. عندي والو. 2000 عندك 2000. شوف حاطط طلب يوم شاف وعلاه راني مظلوم، جيت باه نخدم كيما. ايش من تليفون عندك؟ اصلاين ولا ماشي اصلاين؟ A7 هذه عرفت لي اصلاين. Boîte auto؟ Boîte auto؟ لا، تليفون سامسونج A7. اه، شفت لي عندك Audi A7. معليش، ماشي مشكل. انت وليد فاميليا؟ ها؟ انت وليد فاميليا ماشي وليد فاميليا؟ ها؟ قايم بالواجب مع الدار؟ يا لازم، والله لازم، والوالدة مفتشه، عبالك اني خاطي ولد استاذ والوالدة مفتشه وانا خاطيني. استاذ تاع واش؟ تاع physique، والده مفتشه تاع عربي. ولا اداريه؟ ماشي اللي حكمناها البارح، ماشي اللي حكمناها البارح في ال barrage هربت؟ ماشي اللي هربت من ال barrage البارح؟ هو قال لك مفتشه، تسمح. اللي هربت من ال barrage، اللي هربت من ال barrage البارح. اه، الوالدة في Alger درك. ايه، هربتنا من ال barrage تاع Alger centre تاع la pêcherie هذاك هو. ما عندهاش permis. كيف justement تسوق sans permis؟ مالها؟ اعطيني، عيط لها، عيط ليماك، عيط لها دوك. ما عنديش الكريد. اعطي له numéro، اعطي له، عيط لها، اعطي له. قال اليوم تبات في les jours، عيط لها، عيط لها، تبات في les jours اليوم، اعطي له، عيط. ما عندكش زينات؟ ما عنديش. ريح، انا اطلع فوق المطرح، اطلع فوق المطرح، اطلع فوق المطرح، اطلع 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 برجلك، اطلع برجلك، معليش، اطلع برجلك، اطلع برجلك نشوف، معليش معليش، صوتي شوي، دور منا، دور منا، معليش، فلوس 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 فلوس، اشوف ايش كنت علينا هلا باش علينا. هذا انسان الفاميليا، انسان نخليه يروح، معليش، نخليه يروح، نخليه يروح. اعطيني تليفون. ما معليش، خلاص، نخليه يروح، خلاص. صوتي انا اروح اللور، صوت صوت كيما كنا صغار، ما تخبط راسك، تزم مليح، لا لا لا، روح دير sport. انت واش دير؟ واش دوكا تعلم دير الجمباز اليوم. روح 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 روح، معليش، تقلب وحده، تقلب وحده، تقلب وحده، تقلب وحده وهبط كيما هنا وتقلب هكذا، بالك بالك هكذا. مازال la taille، مازال كاين la taille، مازال كاين la taille، مازال. روح، oui، زيد، vite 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 vite، وحده، vite vite، بدا تحل. الشاف دارها. Vite vite vite، خلاص، خليه يروح، روح. صح، درنا ال caméra cachée. انت vrai وليد فاميليا، وربي يخليك الاهل تاعك، وربي يخلي لك لميمه. عرفتني ولا ما عرفتني؟ هاي مليح، مشي فرح في رمضان. وان شاء الله يعيطوا لك تخدم ان شاء الله من الحلقة تاع اليوم، ان شاء الله كي يشوفوك ان شاء الله يعيطوا لك تخدم ان شاء الله، ان شاء الله تخدم. وانت وليد فاميليا تعجبتني، parce que علاش؟ طالب جامعي تقرا في الجامعة وتحب تخدم خبزه حليليه تعاون الدار، وحنا من على المنبر انت جيت على خدمه، جيت دير entretien، وحنا بعثنا لك 404، قلت لك يا ودي responsable تاع اللي راه شايد l'entretien كاع في 404. في 404. في ال chambre يدير entretien في ال suite تاعه. دخلت شفت الدنيا ظلمه، ما فهمت والو. انا جاني من اللورا شاعل ضو، قال لي ريح هناك، سراق سراق، ما تقوليش خويا، ما فهمت والو. وانت هو اللي انت حيلك. ناس عنابه خاوتنا، ان شاء الله يشوفوا الحلقة تاع اليوم. خونا étudiant طالب جامعي وحاب يسترزق بالحلال، حنا ماذا بينا وين يحط ال CV تاعو، ان شاء الله يعيطوا له يخدم، او كان يخدم في فندق ثاني كان serveur ويعاون روحو، parce que هو طالب جامعي و la bourse كيما راكم على بالكم كاع ما تكفيش. هو راه يعاون في يماه، يعاون في خاوته، يعاون في والديه. Donc حنا ماذا بينا تعيطوا له يخدم ان شاء الله. ان شاء الله. وان شاء الله راكم مسامحنا، ياك؟ مسامح مسامح، دنيا واخره. حتى تبان في الكاميرا كاش يشوفوا كاع les étudiants اللي معاك، يشوفوا كاع الاصدقاء ديالك، يشوفوا كل العائلات الجزائريه، راح يشوفوا كامل الناس عنابه. واش تقول كامل الناس؟ واش تقول كامل الجزائريين اللي ما يشاهدوا فينا؟ نمد تحية للناس عنابه، وان شاء الله البلاد نشوفوها في امان واستقرار، والشعب يكون هاني في ان شاء الله. انسان طيب. شحال عندك في عمرك؟ 22 سنة. 22 سنه، بصح عنده mentalité تاع واحد 30، il est mûr في راسو، il est sage. Donc حنايا كل الناس عنابه ماذا بينا تهلاونا في هذا le jeune هذا. واسمك؟ عبد الله. عبد الله، ما شاء الله. عبد الله اللي طالب جامعي ما شاء الله، يقرا informatique وراه يعاون روحه منا ومنا. هذه هي، احنا كامل ننتميو يعني الابناء الزواوله، ابناء يعني اصحاب الدخل المتواضع، لازم نعاونوا رواحتينا، لازم نعاونوا والدينا بالحلال bien sûr. احنا ماذا بينا ان شاء الله تعاونوه وتشوفوه وتعيطوا له وتراسلوه وتخلوه يخدم ان شاء الله ثاني. وحنايا درنا la caméra cachée، كي la police كيفاش؟ la police تبات في اليمين، تبات نديوك اليوم. قاعد يخمم غير في الوالدة ديالو كيفاش يقول لها كيفاش. ها من الناس الرزان ولاد الفاميليا اللي يحشموا، ça fait plaisir. انا نقول لك يعطيك الصحه، انا نقول لك يعطيك الصحة وسمحنا بزاف، mais défoulé شويه، entraîné شوية اليوم، درت شوية جومباز، درت شوية جومباز ملاحة شويه. donc غادي غير نقول لكم مشاهدينا الكرام، صحة فطوركم، صحة رمضانكم، تحية خالصة لكل العائلات الجزائرية اللي ودعوا فينا الثقة وراهم يشاهدوا فينا عبر قناة الحياة في هذا البرنامج، برنامج الكاميرا الخفية alerte في l'hôtel. وحنا نقولوا لخونا عبد الله قلنا كلمة اخيره. وجه تحية لقناه الحياة والولاد l'effectif كامل اللي كان معنا اليوم، وراكم top من الاخر. alerte صح alerte. Alerte. هاي مشاهدينا الكرام، نعطيكم موعد غدا بحول الله في نفس القناة في نفس التوقيت، والسلام.